الأستاذ أحمد مفيد أحمد هاشم، الأستاذ محمد رشاد محمد يوسف على كريمة العمدة عادل أبو الفتوح ألهم. اللهم إني أسألك أن تبارك هذا الفرح وأن تتممه على خير وأن تجعل هذا البيت عامرا إلى يوم الدين. على مائدة القرآن الكريم تلاوة مباركة من بيت قراء القرآن الكريم لقارئ العالم الإسلامي الكبير الشيخ محمود صديق المنشاوي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. إن الله عليم خبير.
خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم يا أيها الناس نعم يا ربنا نعم يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم الله للتسهيل وجمال التسهيل يا شيخ محمود. إن الله عليم خبير قالت الأعراب آمنا قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا غفور رحيم سبحانه وتعالى.
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا. نعم نعم. ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. نعم يا أهل القرآن. قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض. نعم. قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم. قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض. سبحانك يا رب سبحانك. والله بكل شيء عليم. قل أتعلمون الله بدينكم قل أتعلمون الله بدينكم قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات يعلم ما في السماوات والأرض والله بكل شيء عليم. كان يا ابو اسامه جاي من احساسنا خلف قلوبنا وارواحنا يا جماعه. قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم
يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم. سبحانه وتعالى. قل أتعلمون الله بدينكم قل أتعلمون الله بدينكم قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات يعلم ما في السماوات وما في الأرض وما في الأرض وما في الأرض والله بكل شيء عليم. الله يفتح عليك. نعم. أهلا يا شيخ محمود. يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان. إن كنتم صادقين يمنون عليك أن أسلموا يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هديكم للإيمان بل الله يمن عليكم أن هديكم
الإيمان إن كنتم صادقين إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون